السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي للجميع، نتمنى تكونوا بخير في أحسن ما يرام. مرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي ومرحبا بالناس القدام. تحياتي للجميع، نتمنى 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 تكونوا بخير. خوتي خواتاتي، كما كنقول لكم دائما دائما لا تقنطوا من رحمة الله. طلقها طلقها، ربي غادي يسهل عليك في اي حاجة. ما تكون متشائم، ما تكون حاسد، ما تكون حقود، الله راه معاك. ان الله مع الصابرين ومن يتقي الله يجعل له مخرجا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلمته. خوتي خواتاتي، كنتمنى ديروا الاشتراك والضغط على الزر باش يوصلكم الجديد ان شاء الله الرحمن الرحيم، وما تنسوش ال partage ومشاهدة الفيديو باش تستقليك الوصفة. كما كنقول لكم دائما بداو مع الفيديو غير بشوية بشوية، ما تقنطوش من الهضرة ديالتي. ربما الهضرة ديالتي تدخل عليك ان شاء الله الرحمن الرحيم بهذاك الشيء اللي كتمني ان شاء الله الرحمن الرحيم. راه كما كنقول لكم ديروا غير النية، وانما الاعمال بالنيات. خوتي خواتاتي، شحال من وحده كتسولني في تيك توك، كتسولني عندي في اليوتيوب، راه عندكم في الفيديوهات كلهم اي حاجة بغيتيها كتبي غير اشنو بغيتي وكتبي وصفات ام امين طبيعية، وراه غادي يطلع لك الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. عطيتكم الوصفة ديال العارض اللي قدرات تشري العود القماري، العود القماري اللي قدرت تشريه غادي تمشي تسولي مول الذهب اللي كيبيع الذهب على العود القماري الاصلي. هذا راه الاصلي، هذا راه صالح لاي حاجة، العارض، الثقاف، لاي حاجة كانت معكسه لك. راه هذا العود القماري راه ما شاء الله. هذا العود القماري راه قلت لكم جاني من العمرة، يعني اصلي، فيه واحد الريحة زوينة. هذا هو العود القماري، كيكون بحال هذا الشكل هذا. المهم غير مول الذهب يعني حل فيه وراه هو غادي يعطيك العود القماري الاصلي. الا شريتي العود القماري عوض ما تشري سلسلة ولا تشري دبليج ولا تشري خاتم يعني باش تباني به، ها انت اختي شري العود القماري باش يحل لك العكوسات اللي عندك. اللهم العود القماري اللي يحل لك العكوسات كلها اللي عندك، والعارض اللي عندك اللي كتشوفي كاع الحبابات ديالك صحابات ديالك كلهم تزوجوا خدموا تخطبوا وانتي باقا كتسني في رحمه الله. كما كنقول لكم راه الرزق كيوصل لكم حتى لباب دارك الا كانت مكتبه لك شي حاجة. نوض اختي ديري السبب والكمال على الله سبحانه وتعالى. جيبي العود القماري اختي، جيبي العود القماري. الا كان عندك العارض كتسناي في شي فيزا تجيك، كتسناي في الفيزا يعني تعطلات ليك، كتسناي في شي حاجة شي ورقة ولا شي اي حاجة كيف ما كانت كتسناي فيها، نوضي اختي ديري العود القماري. كتسناي في الحبيب ديالك ربي تيقول لك اليوم نسقيك الكامون، اليوم نسقيك الكامون، وباقي ما جاش دق عليك الباب وباقي ما جاش طلبك من الوالدين ديالك، جيبي العود القماري. كنتي باغا تخدمي وباقا ما عيطوش عليك، ولا مشيتي ديتي شي CV ولا شي curriculum وباقي ما عيطوا عليكش، نوضي اختي جيبي العود القماري. العود القماري راه ما شاء الله كيفاش غادي ديري ليه، راه نتوما اللي عندكم غير ودينا ما كتصنتوش. العود القماري عطيتها لكم في الفيديو عندي في القناة وعطيتها لكم حتى في التيك توك. جيبي العود القماري ودقيه مزيان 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 مزيان، دقيه مزيان. راه غادي تقولي لي رانا شريته بثمن غالي، راه كاين اللي كيعلقوه هنايا في العنق ديالو، كاين اللي كيهزو معاه في البزطام ديالو في ال sac ديالو، وانا ديما معلقه هنايا في الطوموبيل. ها انتم البنات معلقه في الطوموبيل، ولكن ملي كنهبط نمشي للدار ملي كنسالي كنحيدو من الطوموبيل، لا تجي شي وحده ولا شي واحد تقشقشوني يا اختي تخاونوني تقول نمشي نحيد لها العود القماري. راه كنحيدو ملي كنسالي من الخدمة ونطلع للدار كنحيدو من الطوموبيل وكنعقب نعلقو في الصباح. جيبي العود القماري اختي ودقيه مزيان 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 مزيان، وخلطيه مع الماء الزهر، خلطيه مع الماء الزهر وقراي عليه سورة الرحمن. سورة الرحمن اللي هي عروس القرآن، سورة الرحمن، وقراي سورة طه على هذاك العود القماري اللي دقيتي مع الماء الزهر، وعومي به اختي، دوزيه ليك. الا ما بغيتيش تعومي به دوزيه على اللحم ديالك، تحت طوافقك، ما بين فخادك، في الوسط العروة ديالتك، من ورا ودنيك، على وجهك، خلخلي به شعرك، دقيه مزيان حتى يولي مدقوق مزيان. وخلطي مع الماء الزهر كما قلت لك، وقراي عليه سورة الرحمن وسورة طه اختي، واجي تفكريني. ما شاء الله عليكم. ها نتوما كما عطيتكم الوصفة ديال التمر اللي صدقات هاد الوصفة لبزاف ديال المتتبعات ديالي، الله يسهل عليكم ما صعب. ها نتوما كما قلت لكم التمر، جيبي التمر اختي، جيبي التمر هانتي، وقلت لكم قراو عليه الايات اللي خليت لكم ديال سورة طه مع التمر، وقلت لكم هاد نواه التمر، ها هي نواه التمر، ها هي نواه التمر، شفتوا؟ ها انتم نواه التمر، ها هي نواه التمر، ها هي نواه التمر. كتديريها معك في السرايره وتهزيها معك في الصاك حتى تعطيك النتيجة باش تعطيها لك في اسرع وقت. نواه التمر تهزيهم معك في الصاك، هذيك 49 تمره اللي عطيتك باش تاكليها، يعني يوميا كلي 7 التمرات، ماشي في دقه واحدة، 3 في الصباح، 2 في الميديوديه، سمحوا لي، في الوقت ديال الغداء، واللي بقى لك غادي تاكليه في العشية. في العشية ان شاء الله الرحمن الرحيم كتكملي 7 التمرات، ما تاكليش 7 التمرات في دقه واحدة. المهم كتقسميهم على النهار كامل حتى تتكملي هذيك 49 تمره، ونواه التمر كتهزيهم معاك حتى يسهل عليك الله سبحانه وتعالى. الوصفة اللي عطيتكم ديال الحليب، ديال الحليب وتصاور الحليب، غادي ديريه في شي قرعه وغادي تمشي تخويه فوق الشجر ولا فوق الورد، اي حاجة عطيتها لكم وبقات لكم هذيك البقايا ديالها غادي تمشيو تلوحوها في الورد بلا ما تسولوني، نتوما عارفين ما غاديش تلوحوها في المجرى، ما غاديش تلوحوها في الدوش، غادي تمشيو تلوحوها فوق الورد. وتصاور مسحيهم من الحليب وخزنيهم معاك في الحوايج ديالك حتى تبان لك النتيجة. اي حاجة خزنتوها راه تبان لكم النتيجة في دقه واحدة، غير ما ترميوهاش. هاد نواه التمر راه ما شاء الله، لا شوفوا البنات الوصفة راه ما شاء الله ديال نواه التمر وديال التصاور اللي في الحليب، عوض ما ديريها في القهوة الكحله، راه شحال من وحده دارت القهوة الكحله ولات دارها مخليه مجليه. الحاجة الوصفة الا بغيتي ديروها ديروها في الحليب، في الحليب راه الوصفة راه ما شاء الله. اليوم الموضوع ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم وهو الشمع البنات. الشمع هانتي اختي، شوفي جيبي 3 الشمعات، 3 الشمعات اللون ديال الحبيب ديالك ولا ديال الزوج ديالك، اللي الحبيب ديالك ولا الزوج ديالك. الا كنتي مطلقه، كنتي غضبانه في الدار ديالكم على الوليدات ديالك وبغيتي ترجعي الزوج ديالك، كان الحبيب ديالك حتى هو يعني معصبة معاه، مشكلة معاه، كتسني فيه باش يعيط عليك. ها انت يا اختي عطيتكم الورقة ديال الغار، وشحال من وحده نجحت ليها الوصفة ديال الورقة ديال الغار، وراه كنشوفهم في التعاليق تتقول ليها سيري الوصفة ديال الغار، راه ما شاء الله راه التعاليق كاملين كنقراهم. غادي تجيبي الشمعات ان شاء الله الرحمن الرحيم، اللون ديال الحبيب ديالك، ديال الزوج ديالك، ديال صاحبك، ديال اي واحد كتبغيه، اللون ديال الجسم، اللون ديال البشرة ديالته كيفاش دايرة، اللون ديالو الا كان زرق في وجهه زرق جيبي الخضر، يعني كتقولي الزرق راه وجهه زرق تجيبي الخضر. الا كان اللون ديالو ابيض كتجيبي اللون البيضين، الا كان اللون ديالو ما بين الابيض والصفوريه كتجيبي اللون الاصفر، كان اللون ديالو كحل كتجيبي الشمعات كحلين. المهم على حسب اللون ديال الحبيب ديالك ولا ديال الزوج ديالك. وكتجيبي واحد العود ديال السنان، العود ديال السنان. هاد الوصفة هادي راه ما شاء الله يا البنات ديال الشمع. ديروا الاشتراك والضغط على الزر باش يوصلكم الجديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. في الفيديو الجاي غادي نعطيكم الوصفة ديال الشمع. الوصفة ديال الشمع راه ما شاء الله على البنات، العود ديال السنان. هانتي العود ديال السنان وكتبي.